الوحدة عندك ايش قد تنتج ان شاء الله؟ والله خير من الله، بس ما نقول؟ لا، مو ما نقول. نقول على مود العين. لا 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 لا، احنا المطينا رب العالمين، نشكر الله والحمد. يلا يعني خوش زين. اي نشكر الله والحمد. زين، نقدر نقول يعني فوق 20؟ ما حد يشوف. 20 شنو؟ فوق 20 كيلو. ها اي شلون؟ اكثر؟ اي شجر خير من الله. حتى ما يسمعون حتى. اي لا خلي يسمعون، لا خلي يسمعون. والله خلي يسمعون. خير من الله. اي المطيك يا الله، احنا ما الحمد لله والشكر. واما بنعمه ربك فحدث. هاي الحمد لله والشكر، شيء جميل جدا.